أخي السائق، طلبتك لا تسرع واذكر اللي غاب من اللي قيل لك عنهم أو اللي شفت بعيونك. أخي السائق، طلبتك لا تسرع واذكر اللي غاب من اللي قيل لك عنهم أو اللي شفت بعيونك. على ربك توكل قبل لا حتى تصك الباب وتذكرنا أسكانه وعايشين ويستبيحونك. صحيح إن يومهم وقف، لكن للموت ضرس وناب، فلا تأتي على دربه ولا تبغيهم يجونك. تركد واربط حزامك، ترى مال الحديد أحباب، ولك شيبان وإخوان وبني عم يحبونك، ولك ربع تقدر غيبتك مثل الإخوان أصحاب. تخيلهم بعيد الشر عنك عاشوا بدونك. تركد ودحر الشيطان واحسب للطريق حساب، ولا تامن حديد ينعدم وشلون بيصونك. وتذكر ضحكة اللي لا رجعت يبطلون الباب، صغار في غيابك يرتجون الله ويرجونك. تركد واطلب الله في طريقك وخذ بالأسباب، ولا تسمع كلام اللي على السرعة يحدونك.